السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في حلقة جديدة من The Legend of Zelda Breath of the Wild. الحلقة اللي فاتت كملنا ال temple الثالث كما تعرفوا، خذينا ال pouvoir جديد ونجمو نديرو بيه، توا نجربوه تويكا. باش نحاول الحلقة هذيا نعملو شوية quêtes اللي بعد ما نكملو recherche هذه. okay، نحاول نطلع ونشوف غادي ايش فيها. كالعادة حلقاتنا متواصلة على موقع tunisia.ninja، متواصلة أيضا على قناة اليوتيوب Let's Play. ما يخلط. يخلط. اوف اوف، بداية غير. باهي خلينا نجربوها. حلو ال pouvoir هذا. ايه كسروا هذا. Quête نتاع كاميليا. تعطيني quête ذولي. هما quête في زوز، فهمت؟ نرجع غادي باش نسكر ال quête اللي عطيتها لي هي، وبعد نمشي نعمل ال quête نتاع sanctuaire اللي عطيتها لي الطفلة الصغيرة. ثم زوز quête ات التفركيس اني لقيتها سيفركسها. تو ال quête واحدة أخرى، quête نتاع sanctuaire normalement فيها محراب. نفكس على اخوتها الثلاثة اللي مازالوا، الأربعة. واحد نعرفوه وين هذي قتيل ديما يطيب هوك واحد هناك. اوكي هذيك تسكرت. Apparemment, Vamoda ne viendra pas. Encore. استنى بالله، خليني نقيدهم هذوما. Aller demander ma soeur. Ok. معلش la chanson de Piaf هذه واحدة أخرى تانية. Bonjour. Ok. Ah. La deuxième, mais le corps de tour petit. Deuxième corps. Ok. هذه لو باش نحلو بها السانكتير واحد اخر. باهي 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 باهي. Ah, j'ai faim moi. Je vends du saumon meunière. هما أربعة، هذا واحد donc قعدوا ثلاثة. OK هذه واحدة منهم هون، هذه واحدة. OK OK شو ال petit lac؟ Petit lac normal. Normalement ال lac هوني. هيا saumon max. قعدتنا تو واحدة. Normalement الفوق الأخرى. هاي. هكا نرجع. Tu peux utiliser ma prière à tout moment. اوكي. تو نعطيله. واي. تو نعاود نرجع. لبس لبسة. Oh. نزيد نتبعهم. ثلاثة 5 1 2 4 2 3 5 3 3. 2 1 3 5 4 2 1 3 5 4 2. 5 5 3 1 1 1 4 لا 2. بالعكس انا احسب منه هم بالعكس. Sanctuary هاي به. هيا باي باي. نمشيو تاع ترمي هذه كان فيها كروكو. Sanctuary. انزلونا على الموقع tunisiashare.ninja، على قناة يوتيوب وعلى ال page الفيسبوك. يتعدو. خلينا ناكل شوية. تعبونا، فهمت فرنسيف. لا. فرصة. Sanctuaire باهي باهي. كيف نمشيو نحلو quête اخرى. نمشيو نحلو quête اخرى. الحلقة الجاية باش نمشيو ل zone جديدة، هي zone إبراء، zone نتاع ثلج normalement، خاطر الأغلبية نتاع les quêtes نتاع ال sanctuaire نتاع المحاريب نتاع ال piafs موجودة في المنطقة ديك، المنطقة نتاع الثلج. Normalement فيها 3 محاريب باش نحاولو نطلعوهم. ثم كورغو هذيك وينو الله أعلم. نمشيو الأول. أسرع. سيريو روك، سيريو روك كما قلت لكم، هذا كما هاك الحجرة الكبيرة نتاع النار، حاجة هذا بالثلج. هاك في la vallée du blizzard. Mission. نمشيو تويكا. هي المنطقة هذه normalement باش نجيو المنطقة هذه باش نحلو ال tour نتاعها ومن بعد نستكشفوها، لكن قبل هذا كل نمشيو هوني. الحلقة الجاية هي ال tour نتاع إبرا، normalement باش نمشيو نكتشفو ال tour نتاع المنطقة هذيك. اما بيك. شبيها؟ نصور هكا ترى شنو. هذا ايش يحب توك؟ اوكي هذا ما عندي منه. Question suivante. Être un angle. Un angle, oui. Un angle, عنا هذا. صبو. اوكي صح. ديما بغيت هيك يعطيك الصحة. سكرني هذه. الحلقة الجاية باش نمشيو للمنطقة هذه، المنطقة هوني باش نشوفوا ال tour باش نحلو بها، خاطر ثما برشا des sanctuaires باش نجمو نطلعوهم من هوني ان شاء الله. donc ننتقلوا خليكم تو نقول لكم الى اللقاء ان شاء الله في حلقة قادمة. اخوكم زياد، ciao bye.